سيمو. Oui. باغا نهضر معاك. فاش؟ حيد داك التليفون وهضر معايا، نهضر معاك بالمعقول. شنو؟ واش حنا غنبقاو بحال هكا حياتنا كاملة؟ ما غنتزوجوش؟ انا ما كنفكرش في الزواج ساره، انا الزواج ما باغيش نتزوج. ما كتبغينيش؟ لا، هي هذيك هي ما كتبغينيش. واش انا فيما كنجلس معاك كتبقاي تمرضي فيا بهاد الهضره؟ انا كنهضر معاك. ما باغيش نتزوج، ما عنديش مع الزواج، شي حاجة سميتها الزواج كدورش ليا في دماغي. علاش؟ ما باغيش نتزوج. دابا ديال الهضرة. الا تبقى تجيب لي الهضرة غادي نمشي في حالاتي، الله يعاون. الو الو هناء. الو حبيبه. كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله اختي، انا بغيت نشكي عليك. مالك اختي، مالك؟ اختي يلاه كنت دابا مع السيمو. شفت هضرتو اختي مبدله، وانا كنبغي، راك عارفاني كنبغي، وانا جبت عليه الزواج بحال جبت عليه الموت. شوفي اختي، عرفتي اش غديري؟ شنو اختي؟ ديري ديك المسكه ديال فلاش. واش غندير ليها؟ شوفي شوفي، جي عندي نوريك الطريقة كيفاش وديها ليه، عطيها ليه ياكلها. ما تصدق؟ 100% حبيبه، كوني اكيده. ما دير ليه والو؟ والو حبيبه، دوزي عندي. يعطيك السر، امتى فوقاش نجي عندي؟ جي عندي دابا دابا. يلا انا دابا غنلبس. يلا حبيبه. يلا bye bye. bye bye يا حبيبه، bisous. bye. الو ساره. الو سيم. مالك، شنو كان؟ كي داير؟ لاباس؟ الحمد لله. مالك؟ شفت هضرتك ماشي تالي. والو، اب واحد. فينك دابا؟ خارج. باغا نشوفك. غتشوفيني؟ اه، باغا غير نشوفك دابا سيمو. عاوتاني داك الموضوع ديال الزواج عاوتاني؟ لا، ما كاين لا موضوع ديال الزواج ولا والو، انا غير بغيت نشوفك، بغيت نهضر معاك وصافي. واخا، حتى الغدا مع 3 ان شاء الله. صافي، نتلاقاو في نفس البلاصه. صافي، نفس. صافي، نعول عليك. يلا بسلامة. يلا bye bye. bye. انا توحشت. صافي، بلا ما تبقى تقلق، انا ما زبدت عليك الزواج والا ان انا باغا. انا عارفاني ما كنحملش شي حاجة سميتها الزواج، واش كتفهمي؟ صافي، انا عارفه، صافي، غير خليني انا نبقى معاك، هذا هو الربح عندي، اجي ندير. علاش عيطتي لي؟ قلتي ضروري باغا ندوي معاك. انا راح حتى تشوف شي دابا، راه حيت بغيت نهضر معاك وما بغيتش تبقى مقلق. صافي دابا، الله يهديك، هاكا هاكا حلي، راه قلت لي يطلع لك السكر. سيمو مالك؟ سيمو، ويلي مالك سيمو؟ مالك مالك؟ والو حبيبه. خلعتيني. عمري. لا. لا والو حبيبه. لا. كنبغيك. انا كنبغيك، تعرفني انا كنبغيك. كنبغيك بزاف. انا كنبغيك. نهار السبت غنجي لداركم، غنجي نخطبك والله. ياك دابا قلت لي ما عندكش مع الزواج. شكون قال لك ما عنديش مع الزواج؟ انا كنبغيك، غنجي لداركم نهار السبت. صافي، مرحبا بك. السلام. مرحبا مرحبا ولدي، مرحبا. الله يبارك فيك يا عمي. مرحبا. الله يبارك فيك يا عمي. انا والعمي جبت لكم هاد البركه. اش هاد البركة هادي؟ عمي، ها اللي قسم الله وصافي. عمي، راه تنبغي بنتك. شنو هو؟ كنبغي بنتك. مرحبا ولدي، واش باغي بنتي تتزوج بها ولا تلعب معاها؟ باغي نتزوج يا عمي، انا راه تنبغيها. مرحبا. تنبغيها بزاف يا عمي، وما نقدرش نعيش بلا بها. بلاش نعيط لك الا كانت هي قابله ولدي. مرحبا عمي. ساره. غردات الليلة ليلة الحنة، يلا يا البنات قولوا لجيراننا يجيبوا الزغراتات، الليلة ليلة الحنة، حبيبي غدا يجيب لي هدية. الو حبيبه. الو، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، وانتي؟ الحمد لله. ويلي انا راه ما قاداني فرحه. مالك، اش واقع؟ ويلي سيري الله يخطيك، كون ما قلتي لي ندير داكشي في المسكن السيمو، ها راه جالس دابا مع بابا. حبيب الله. والله العظيم يا يا سعداتك اختي. ربي يخليك. شوفي، مرحبا بك، انت الاولى في العالم. ان شاء الله اختي. كل ما فلاش الحمد لله. يلا سيري سيري اختي سيري. دابا راه خليني نمشي نعمر لي. واش قابله بهذا؟ وقابله بارك ما ديك المسكه ما يجيش. بهاد المسكه جبتيه؟ هذيك المسكه. الله يرضي عليك بنتي، الله يرضي عليك. بحال هكا كيكونوا واللي بنات الناس. بغيتي يا با هي اللي تكون شعر. مرحبا. انا ما نديرش شي حاجة الا ما كنتيش موافق. خلاص انت قابله به؟ قابله. بخير ولدي. امين عمي. يلا شي فاتحة. بسم الله. كنبغيها. انزل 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 عمي. بلاتي تنتكاتبو سير. مرحبا مرحبا. هاك كل حلوة، هاك كل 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 مسكه، كل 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 حلوة. هاك يكبر خويا كاشف. عمي. اجي جلس. صافي بلاش، بقيت بلاش.